السيتي طالع في الخباثه. ايه ده بس؟ طب نصور بعد كده نتكلم عشان اللي بيقول لك شطب ده بس. هو مين ده؟ جوارديولا ياخد الدوري على ارتيتا الصراحه. عن ارتيتا؟ والله ما ده الطبيعي. عندي مشكله بجد. هو التصوير كان بيتعمل ازاي؟ جو بص يا باشا، الكرة الأفريقية مختلفة عن العالم كله. أفريقيا أو العالم كله فيه فار، أفريقيا ما فيهاش فار. العالم كله فيه كروت صفراء وحمراء، احنا في أفريقيا ما تقولش احنا بنوفر أصفر وأحمر. إيه يا عم؟ حد يروح يجيب من القبيلة حد يقول له أنت مدي إنذار لابني ولا طرد لابني؟ انسى. تحكيم زيرو. هل انت كان في ماتش الزمالك في تحكيم برضه كده ولا كان تحكيم حلو؟ كان طبيعي يعني عادي. شفت التحكيم بقى في الاهلي؟ مفيش ولا جون اوف سايد الحمد لله عشان محدش يمسكنا. يا نهار ابيض. احنا نخش بالانترو ونرجع نتكلم على الكره الافريقيه وتتويج بيراميدز بالسوبر الافريقي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ في حلقه جديده من قناتكم كره في الميزو. قاعده محليه افريقيه جديده، عوده من بعد غياب. يوسف صديقي المحلي لسه جاي من فرح، فالدنيا ايه كده ايه الاخبار؟ فل زي الفل. مش زي فل. انتوا دايسين على وش الصومال جامد قوي. 6 اولاد مفتريه. ده الطبيعي. ده الطبيعي. ايه بس ما السنه اللي فاتت كسبناها 7 يعني. فريق مش موجود على القاره هنا. بس انتوا كنتوا من شهر مثلا كنتوا بتنهار خلاص. ايوه مش ما دام انت لو خسرت منه تبقى ايوه خلاص بقى شكرا. انا كنت متوقع مثلا هتكسبوا 1-2 بالعافيه مع عدم الاستقرار اللي احنا كنا شايفينه طول الفتره اللي فاتت ديت. بس الفرقه الافريقيه اللي بيلعبها الاهلي والزمالك في الدور ال 32 دي فرقه درجه ثالثه في مصر احسن منها اقسم بالله. ايوه دي حقيقه فعلا. دول ولا عندهم كوره حديثه ولا قديمه حتى اقسم بالله. فعلا يا ابني. انت بتشوف، عارف العيله الافارقه دول قسما بالله هم ما عندهمش غير حاجتين: السرعه الكوره العاليه والضرب. والكوره العاليه مالهاش لازمه. بس ما هو ما فيش اي حاجه تانية. تتفرج على ماتش تتقرف والله، تتفرج على مثلا على كهرباء الاسماعيليه وانبي احسن ما تتفرج على كره افريقيه. الاهلي الصبح بعد ماتش مليان ضرب. عارف انت ضرب قسما بالله. انا ما اتفرجتش ضرب، بس محمد رمضان بيمثل برضه. لا سيبك في ضرب. بيقع بيمثل لا كتير. مش بس في ضرب وفي حاجات تستاهل انذار. بس بيقع في حاجه برضه بيقع ما تحسبش فاول يعني. مفيش ولا انذار. في انذارات بس مفيش ولا انذار اللي تطلع من جيب الحكم. في انذارات كتير بس ما حسبهاش. ما بقول لك ده حكم الصراحه يعني الواحد مش عايز يشتم. ايه يا عم احنا بنلعب فين؟ اصل انت مثلا لما تخش على الانكل مرتين 3 ورا بعض، لا ده ممكن انذار في انذار. شفت اللي هو رقم 3 اللي هو رقم 3 اللي هو فشخ الكل. زيزو ماشي، محمد هاني ماشي، برلمادان عمال يضرب وفرقه يعني الصراحه ما لعبتش كوره. هي الاهلي اخذ الكوره عادي يستحوذ وهجمتين 3 مش عارف. شفت الكوره بتاعت زيزو اللي في اول الماتش ديت اللي مروان عطيه طلع له انفراد ديت قال ما عرفش يستلمها ديت. قال له معلش احنا هنجيب جون في اول 10 ثواني ولا ايه يا عطيه؟ فيعني الصراحه ماتش الاهلي عارف يطلع بيه ب3 بونت او ب3 بونت. ايه عارف يطلع بيه بالمكسب. كسب 1-0. العوده في القاهره ان شاء الله الاسبوع الجاي. ماتش كان كويس الى حد ما. كان محمد هاني صراحه شايف نجم الماتش جنب مروان عطيه. الاثنين صراحه حلوين قوي. كوكا عنده مشاكل دفاعيه كتير. الاهلي اللي عنده مشاكل دفاعيه كتير، وده انا مستغربه. يعني انتوا ما كسبتوش الاهلي ازاي والله بالكوارث ديت انتوا ما كسبتوش الاهلي؟ استغربها الصراحه. بس ما علينا. الاهلي كوارث دفاعيه بالجمله. عندنا واحد عيان اسمه محمد شريف. شفت المعلق وهو المعلق شفت المعلق وهو بيقول مش دوت محمد شريف اللي احنا نعرفه.
لا محمد شريف دوت جايب جون في فاركو. سلام. يعني الصراحه مستوى ضايع من محمد شريف. جريتشار نزل الشوط الثاني قلب الدنيا الصراحه. فاحنا عندنا مشاكل دفاعيه كتير. المهاجم بتاعنا بصراحه عايزين مهاجم يبقى احسن من محمد شريف بحبتين 3. تريزيجيه بن شرقي كويسين، زيزو كويس، مروان عطيه كويس. فالاهلي كتوتال هو حلو. اول ماتش افريقي بعد العوده، فماتش حلو قدرت تكسب فيه بره ارضك، تيجي تلعب هنا. بس برضو مشكله الاهلي كروح، الروح لسه مش موجوده. احنا بنستسهل الماتش. احنا جبنا جون فخلاص بقى، يعني نزلنا الشوط الثاني كان منظر الاهلي وحش خالص عن الشوط الاول. يعني ديت بقى حاجه بدنيه حاجه كده. الاهلي محتاج يطور المنطقه دي. بعد كده جينا بقى ماتش الزمالك. ما الذي حدث في ماتش الزمالك؟ انا شفت شويه حاجات كده في الاول. هو 90-10. ايوه ما بقول اصل انا بص اتفرجت اول نص ساعه ديت قسما بالله. يعني انا قلت هتفرج على اول نص ساعه، لقيت الماتش راح جاي هكمله، ما لقيتوش هتفرج على الارسنال. مفيش واحد جاي. بقول لك هتفرج على الارسنال، لقيت الزمالك عمال ياخد الكوره وعمال يضيع ويشوط والولا بزيرة عمل. وبعد كده جابوا الجون الاول من الكورنر. بعد كده قمت رحت اتفرجت على الارسنال. ايه اللي حصل بعد كده بقى؟ احكي لنا بقى. كمل برضه وان سايد جيم برضه لحد ما جابوا الاول والثاني والثالث والرابع والخامس وضيعوا 500 فرصه. الماتش ده يخلص 10 والله العظيم. الشوط الثاني ضيعوا بتاع 6 فرص. شفت الكوره بتاعت حسام عبد المجيد اللي لعبها باليد؟ عندك من دي يا عم. اقسم بالله شيكو بنزا ده ايه ماله؟ يوقف في 60 داهيه اقسم بالله والله. ما عمل إيه يلعب تاني؟ ما يلعبش في غزل المحل. ده ضيع جوه جون فاضي اصلا اقسم بالله. ضيع انفراد وجون فاضي ما شفتوش في الستة ده ياردة. لا ما شفتوش ده لسه. الجزيرة بيلعبها له في الستة ياردة مضيعها شاطها بره. انه لوك برضه ولا؟ لا عادي. شاطها عادي وضيعها. يعني انتوا عملنا انه لوك. عملوا لوك دي كانت شبكة فاضية. طب ما انت بتقول في 6 يارد. ما كانش في حارس. طيب دي كانت فيها حارس. يعني الزمالك كتوتال هل انت شايفه مثلا يتحسن على الثلاث ماتشات؟ جونه اهلي ما تحسنش. الماتش ده ما يقيمش اي حاجة اساسا. يعني هو لو جبت ترام يكسب الفريق دي. هتروحوا تلعبوهم هتلعبوهم في القاهره برضه صح العوده؟ بس السلام. يعني هتلعبوهم العوده هنا في القاهره برضه، مش هتسافروا يعني. ما انتوا باي الجوله الجايه. فاعتقد يعني الزمالك، بس شايف ان الزمالك شكله حلو. مش شكله حلو. ما انت ما تحكمش عليه في انا ما الماتش اعرفش، ده. بس حسيت يعني ان الزمالك ما اكيد هيبقى شكله حلو. اصلا انا حسيت احنا جبنا عم فريق خماسي كده ونزلنا نلعب فريق والله نكسب. اقسم بالله نكسب. مش عارف يستلم كوره يا عم. اللعيبه ما بتستلمش كوره يعني هو مخدود من اسم الزمالك. بس يا عم. اي حد مفيش هيجي كده يا عم. مفيش كده يا باشا. الكوره بتجيله ما بيستلمش بيطفش على طول. الكوره دي اللعيبه بتاعتهم اقسم بالله ما بيستلمش. والله اللعيبه بتاعتهم ما بتستلم. اتفرج على الماتش ده هتشوف. اللعيبه مش بتستلم. الكوره تجيله وتطفش لقدام. انت مش بتعرف تستلم يا رشيد ولا ايه يا عم؟ اقسم بالله لو عملنا فرقه ومصحف، لو عملنا فرقه ورحنا لعبناهم ممكن نكسب. تلعب سترايكر انت ها؟ نلعب يعني هقف جون مش هيجي عليا ولا هجمه. بس يا الصراحه ابني انا قلت مش مستغفر انت حكاية تقيم كده. انا قلت ان الفرقه ديت هتنهار بعد المشاكل اللي حاصله فيها، الديون، مفيش لعيبه بتقبض. انا قلت الزمالك هينزل ينهار، مش هيبقى محدش مركز في اللعب. بس الزمالك لا. انا معاك ان هي فرقه مستوى قليل، وطبعا الكلام دوت ما يحددش. وانت بتلعب في الكونفدراليه اساسا حتى مش في دوري الابطال. فكل الفرقه دوت انت فارق عنهم بسنين ضوئيه انا عارف. بس بتكلم على منظر الزمالك واللعيبه. لا اللعيبه بتلعب. يعني شفت اخوان بزيرة النهارده؟ لا اخوان بزيرة ولا ماسك الكوره وعمال يفشخ فيهم رايح جاي 1 2 3 وبيعدي وحط جونين. لو كانوا لعبوا له كده في ماتش الاهلي ايوه ماشي كنا هنكسب. هم لو كانوا لعبوا له كده في ماتش الاهلي كنا هنكسب. بص ماتش الاهلي لا دوت غلط والله ابدا. والله ابدا ما مدرب. ده غلطه لعيبه ومصحف وافضل مقتنع بيها. ماتش الاهلي ده غلطه لعيبه خلاص. هو عدى تم هو عموما يعني الجونه ما طيب وغزل المحله لعيبة. برضه لعيبه. والله لعيبه. انت كنت بتجيب جون وبتروح تضيع بعدها 500 فرصه. ايوه ماشي. المدرب هينزل يحط لك جون ما هو بيوصلك. طب ما المدرب هينزل يحط لك جون. لا انت بعد الجون بتروح وبتضيع. الصراحه ما مش عارف. بس هو المفروض المدرب هو اللي يجي ليه ماشي. ما المدرب وداك بعد الجون وانت ضيعت مش هينزل هو يحطها في الجون المدرب يعني. بص هي بتبقى حاجات بقى مشتركه وكده كده. كابتن حسين لبيب طلع قال لك هو مكمل في لبيب الفرقه ومفيش حاجه. في اللبيب. هتعمل ايه؟ لطفي لبيب على راي الاسطى عبده. فانا شايف ان بشرب سجاير اغلى من اللي هو بيشربها.
رفاهيه دي رفاهيه والله حاجه تضحك والله العظيم. شفت بيقول لك القسط العربيه اللي اللعيب مش عارف يلعبه وراح لحسين لبيب، فحسين لبيب قال له خلاص انا هتدخل، وراح كلم بتاع معرض عربيات وقال له عشان خاطر ياجل له القسط كمان. انا ما شفتش الموضوع ده. لا عشان كده والله بقول لك انا كنت حاسس ان الزمالك هيبقى ضايع. ف يعني كبدايه افريقيه لا، هو الاهلي والزمالك لعبوا حلو، الاهلي برضه كسب 1-0 فعمل المطلوب، الزمالك كسب 6 استراحه، يروح استاد السلام مش هيطلع بره، هيروح هيلعب برضه كحصه تدريبيه للدوري، يرجع الدوري ممكن بقى تتكلم. لسه برضه عندكم ماتشات سهله، ماتشات صعبه اصلا اللي داخلين عليها، فالدنيا لسه بقى انت هتشوف بقى ايه الدنيا تحكم عليها، مجموعات الكونفدراليه تشوف بقى القرعه توديك لمين، مجموعات دوري الابطال، فانت لسه الدنيا داخل عليها. بس في العموم او كتوتال انا شايف ان فرقتين جامدين. بيراميدز توج بالسوبر الافريقي على حساب نهضه البركان، هدف فاستون بايلي. بيراميدز الصراحه اكتر فرقه حاليا هي بتعمل في صمت، الناس بقوا فاهمين يعني ايه بطولات، يعني ايه كوره، يعني ايه نلعب بهدوء. بيراميدز عندها مؤجلات في الدوري، لو كسبتها هتبقى اول دوري، لا زمالك بقى ولا ده اهلي الطبيعي ولا المفروض يحصل انا بقول لك يعني بيراميدز لو رجع مش مفاجاه انها تاخد بطوله يعني. انا مش بتكلم عن المفاجاه، انا بتكلم لك بيراميدز لو جات وكسبت، حسيت كانت الناس بتتخانق على الاهلي والزمالك ومين الاول ولا والاهلي رجع ومش عارف ايه. بيراميدز لو جه لعب مؤجلاته اول دوري وفرق 2 بونت، يعني فرق 2 بونت عن الفرق، فاهم؟ فانت بتتكلم انه بيراميدز لا، لو اللي هو بيعملوه فلا. شفت بيقول لك عايزين يبيعوا رمضان صبحي خلاص، فهو دلوقتي بقى بينظف، الراجل بيلعب على نضيف، بيلعب اخد 3 بطولات افريقيا، الافرو اسيويه، السوبر الافريقي. الراجل كان قريب انه ياخد الدوري السنه اللي فاتت، الراجل خسر السنه اللي فاتت الكاس قدام الزمالك في النهائي. فلا بيراميدز انت بتقول على منافس تقيل قوي، وكنت بكلمك على الموضوع دوت وانت اللي قعدت تقاوح معايا، قعدت اقول لك بيراميدز جاي ياخد مكان الزمالك وهينافس والله ولا نفس شرسه، اقسم بالله ولا عمره ياخد مكان والله الزمالك. بيراميدز اللي بيعمله دوت والزمالك اللي فيه دوت والله كمان 10 سنين او يمكن اقل كمان الله اعلم والله ما يحصل. انت تتفرج على وانا وانت والزمن بعيد. الاسماعيلي خسرنا حاسس حدود النهارده. هو الاسماعيلي وانا قلت لك قبل كده بس مش هحصل، قلت له ايه الزمالك ولا عمره هيحصل شبه الاسماعيلي، بس ولا بيراميدز هيحصل. اللي بيعمله بيراميدز اللي بيعمله دوت، ولا الزمالك هيكون في ربع اللي بيحصل في الاسماعيلي. بيراميدز اللي بيعمله دوت صعب المنافس شرس ومعاه فلوس. طب ما لسه كسبه وراجل ما انا اخر ماتش بينه لسه واخد منه بطوله. ماشي، بس الراجل في الاخر هو مش عارف بالفلوس. يكسب. هو مش عارف بالفلوس. يكسب. مش بالفلوس. ما هو واحده انا مش بكلمك دلوقتي، واحده الراجل دوت من 2019 يعني بقى له 6 سنين اخد افريقيا، ده اول سنه وصل لنهائي كونفدراليه في اول سنه ليه، انت فاهم؟ فانت بتتكلم ان الراجل ده راح اخد دوري ابطال، اخد سوبر افريقي، واخد افرو اسيويه. انت بتتكلم في 6 سنين، ده انجاز، ده انجاز كبير قوي، انجاز كبير قوي. خلي بالك ممكن يلعب السوبر المحلي الشهر الجاي ويكسبه من الاهلي والزمالك. انت هتلعبه يعني، انت هتلعب بيراميدز تقريبا والاهلي هيلعب سيراميكا. هلعبه واكسبه. انا شايف ان بيراميدز الصراحه حاليا هي اتقل سكواد في مصر بلا منازع. الولد فاستون مايلي بسم الله ما شاء الله، انا نفسي الولد ده يجي عندنا، نفسي كده، عايزين تاخدوا ديانج خدوا ديانج قدام فاستون مايلي. لا الولد دوت مهاجم بص على ابوه. بنبارك لبيراميدز، شغل كويس، شغل هايل وبس. يعني الموضوع اللي محيرني برضه ازاي بيراميدز بيلعب دوري 64 والاهلي والزمالك بيلعبوا دوري 32، حاجه غريبه عجيبه عشان التصنيف. حاجه دي حاجه ضحك شبه ما افريقيا معودانا طبعا. وبس كده، ديت كانت حلقه العوده من التوقف الدوري. مبروك للتاهل لكاس العالم، مبروك لبيراميدز السوبر الافريقي. يابا انت ارجنتيني فمالكش دعوه، انا ببارك للمصريين. كاس العالم ايه من اصغر. بنحيي منتخب المغرب على وصوله لنهائي كاس العالم لو جبت عمرو يصعد من المجموعه دي بتاعت مصر دي يوصلنا كاس العالم. والله لو ما كانش صعد حسام حسن كن الناس هتفشخه وهتمسكه في الشارع. مين المهيتر اللي ما يصعدش المجموعه دي؟ مين المهيتر؟ نشوفكم في حلقه ثانيه ان شاء الله جايه. سلام. ايه اسمها ايه؟
اسواتيني اسمها